سأل أحد العلماء تلميذه: منذ متى صحبتني؟ فقال التلميذ: منذ 33 سنة. لاحظ معي أخي المستمع أختي المستمع، لاحظوا معي متى، من 33 سنة. قال العالم: فما تعلمت مني في هذه المدة؟ ايش قال التلميذ؟ 8 مسائل. تعلمت منك 8 مسائل، يعني شيء انبهار. 33 سنة ما تعلم منه إلا 8 مسائل. ايش رد لي العالم؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. ذهب عمري معك ولم تتعلم إلا 8 مسائل؟ شيء تعجب، استغراب. ايش قال له؟ قال: لم أتعلم غيرها ولا أحب أن أكذب عليك. شوف الولد صادق، قال: ما أحب أكذب عليك. قال العالم: هات ما عندك لي أسمع. وش اللي عندك؟ وش ال8 مسائل اللي عرفتها مني؟ ركزوا معي. الأولى: إني نظرت إلى الخلق فرأيت كل واحد يتخذ صاحبا. اتفقنا على هذه؟ نظرت إلى الخلق فرأيت كل واحد يتخذ صاحبا، فإذا ذهب إلى قبره فارقه صاحبه، فصاحبت الحسنات، فإذا دخلت القبر دخلت معي. الله أكبر. طيب إيش الثانية؟ إني نظرت في قول الله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فأجهدت نفسي في دفع الهوى حتى استقرت على طاعة الله. ثالثة: إني نظرت إلى الخلق فإني رأيت أن كل من معه شيء له قيمة حفظ حتى لا يضيع. ثم نظرت إلى قول الله تعالى: ما عندكم ينفد وما عند الله باق. فكلما وقع في يدي شيء له قيمة وجهته لله ليحفظه عنده. الرابعة: إني نظرت إلى الخلق فرأيت كلا يتباهى بماله أو بحسبه أو بنسبه. ثم نظرت إلى قول الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فعملت في التقوى حتى أكون عند الله كريما. الخامسة يا تلميذ: إني نظرت إلى الخلق وهم يتحاسدون. اسمعوا يا من تحاسدون على نعيم الدنيا. إني نظرت إلى الخلق وهم يتحاسدون على نعيم الدنيا، فنظرت إلى قول الله تعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. فعلمت أن القسمة من عند الله فتركت الحسد عني. السادسة: أني نظرت إلى الخلق يعادي بعضهم بعضا ويبغي بعضهم بعضا ويقاتل بعضهم بعضا. ونظرت إلى قول الله تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. فتركت عداوة الخلق وتفرغت لعداوة الشيطان وحده. السابعة: إني نظرت إلى الخلق فرأيت كل واحد منهم يكابر نفسه ويذلها في طلب الرزق حتى أنه يدخل فيما لا يحل له. فنظرت إلى قول الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. فعلمت أني واحد من هذه الدواب، فاشتغلت بما لله علي وتركت مالي عنده. الثامنة والأخيرة: أني نظرت إلى الخلق فرأيت كل مخلوق منهم متوكلا على مخلوق مثله، هذا على ماله وهذا على ضيعته وهذا على مركزه. ونظرت إلى قول الله عز وجل: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فتركت التوكل على المخلوق واجتهدت في التوكل على الله الخالق. زحام عند باب الجنة وأصوات الداخلين اختلطت مع بعضها البعض. تأمل المشهد عندما يفتح الباب: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. أي جمال، أي روعة، أي سعادة، أي رضا يغمر قلوبهم. ما أحقر الدنيا في تلك اللحظة. لا إله إلا الله، فما طابت الدنيا إلا بذكره وما طابت الآخرة إلا بعفوه. أسأل الله أن يجمعني بكم في الجنة ويجعلنا ممن قال فيهم: وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. وخير الصاحب من أحبك في الله وذكرك بالله وخوفك من غضب الله ورغبك بلقاء الله.